Bon, السلام عليكم la famille, j'espère راكم ملاح. معكم رياض بولباس. الكليب faux salaire تاع MC بو, j'espère يكون عجبكم. اللي شافوه الله يبارك، واللي ما شافوهش يدخلوا يشوفوه ويبارطاجيوه، واللي بارطاجيوه ثاني يزيدوا يبارطاجيوه، خلي الحالة تمشي. Bon alors, حبيت نحكي بك على واحد الحكاية عندي بزاف ما حكيتش عليها، ما jamais حكيت عليها على كل حال، وما كلاشيتها وما حكيت عليه، ما جبت اسمه ما والو، parce que c'est pas genre ماشي كاع. Bon ما عليناش. هاد الحكاية عندها عامين. نهار ديدين كلاش على بولوباز وطيح باليمات كذا من هنايا، كان ايام تحب يدير شغل حب يبان كذا من هنايا، ما عليناش، كان واحد ما يعرفو عندها. Alors كلاش انا وطيح وخسر في الهضرة كذا من هنا، وزاد عيط لي في التليفون كي عيط لي بدا يفرفط من هنا. قلت له يا وليد الناس وين راك؟ دوك انا نطلع لك نحكي معاك. Alors طلعت له لحمتو، غادي لحمتو انا ورضا الروسي صاحبي، طلعنا عليه. غير وصلنا بدا عندنا ويبوس كدا من هنا، وما خاوتي وما كاين والو. Alors غير وصلنا تما تحلبتو بلي السيد هذا fan من الدرجة الاولى، وبدا عندنا تسمى السيد هذا ويكلاشي به ال buzz، هذا ما كان حب يدير الاسم، ما حب يشري معرفة وهضره وكدا. قصرنا وحكينا ما كاين والو وكدا، وتفاهمنا زعما نديرو خدمة وكدا من هنايا، وانا نديرو في كوستو وخلاص. على كل حال غني قال لي نديرو فيديو كدا منا ونغني وكدا شغل مع البصرة وهذيك كدا منا. انا درت مع هذاك الفيديو وقلت له ما تحطوش يا وليد الناس، ما تحطوش هذاك الفيديو، بالك تحطوه. Alors هو واش دار؟ شغل جات حاجة كبيرة، غنى مع رياض بورو باس كدا freestyle منا، حطوه. تسمى كيفاش انا قلت لك ما تحطوش، نتايا حطيته. ما عليناش، هبط للدار غدوه من داك عاودنا طلعنا عليه انا ورضا الروسي، طلع معنا في الليون. وش يدير؟ طحن قوة الغيرة ولا حسد ولا ما على باليش، هذاك البنادم كش خادم، راح يقطع الناس ال siège تاع الليون من اللور بال lame، هو اللي قطعو. شريكي واش داروا لكم الكرارس نتوما؟ حد يقطع siège وخر يضحك، ما فهمناش. ما عليناش، على جال هذه اللي ضربناها انا ورضا، ما ضربناها على جال غنى، ما ضربناها على جال حتى حاجة. وكي ضربناه حنايا انا ورضا هذيك الضربة، نهار طلعنا عليه ضربناه، طلعنا عليه ضربناه في حومتو. كنت غير انا ورضا الروسي، وكان معنا واحد وليد شراقه تسمى سيكتورو، هو اللي كان يفيلمي. قال لك 5 عباد وست كرار. شريك انت انسان كذاب، هاتوا برهانكم ان كنتم صادقين. شريك انت انسان كذاب، تهضر باش تخلع العباد. ما عليناش، ضربناه بسقالي وكفوف، حنا ما نضربوش بالموس، ضربناه بسقالي والكفوف والبزاق، وصرا فيه المنكر وصرا فيه العجب. وكان à genoux قدامي يقول لي انا ماشي راجل يا رياض، سمح لي انا ماشي راجل، ونضرب فيه بالسقله. وهذيك الضربة كنت رافد الموس انا، علاش؟ Parce que هو تاني كان رافد الموس تحته وما نحيتلوش الموس، خليته بموسو وضربته بموسو وكان تحته. وشنو شريكي؟ طفله كانت تقرا تما، واحد الطفلة تقرا في الاقامة تاع ولاد فايت، جاية من البلاد مسكينه تقرا تما كدا من هذيك. قبل ما نلحق ليه بنص ساعة كان كريساها ونحى لها التليفون وسرق لها ال sac وضربها بالموس. شريكي هادو عفايس يديروهم رجال يا اخي. شريكي انت انسان عريان يا اخي. انا كي وصلت شفتو دار هذاك ال geste تما زدت شحنت عليه وضربته. ما عليناش، الحكاية عندها عام ونص ولا عامين ولا جازت كدا، انا نسيت وكاع ما درتو في بالي، ما كلاشيتو، ما حكيت معاه، ما عيطت له، ما والو. قاعد يعيط لي في التليفون، حب يقيدني، حب كدا حب كدا، ما لتيتش كامل بها انا. لا علينا، عيط لي في التليفون يا رياض انا استبيت وتزوجت كدا منا ولازم نفروها وكدا وكدا وكدا. هذيك الضربة غير كيما عندها سمانه، كنت انا في موريتي قاعد بسطها انتيك مع عباد انتيك منايا، عيط لي في التليفون قال لي نتلاقاو وروح ليا طالاسو كدا. قلت له شريكي انا ما نجيش طالاسو، حبيت نجاوح موريتي نحكي وكدا. قال لي يا خو لازم نديرو فيديو ما كاين والو نحكي وكدا. ما عليناش، جا ليا موريتي طلعت له ولا غير بالنية وضمان يا خاوتي. انا طلعت له شغل باش نرفد له علامة، ولا هو حب نرفد له علامة parce que كان مفروش بفيديو كدا، وانا قلت سيد تزوج كدا دوك يجيب دراري كدا ولادو يشوفوا باباهم مفروش كدا، قلت قال شغل نرفد له علامة ونقولوا قال ما كاين والو، شغل خلاص حكاية تاع راب جازت كدا منها. ما عليناش، وصلنا كانوا هما بين 5 في كروسه، كانوا في 207 208 بيضة. انا كنت مع صحاب، مع جوج صحابي كانوا معايا راكبين، هبط ليه خمس معايا سلم عليا، خمست مع صحابو كدا منا، قصرنا خلاص ما كاين والو ما كاين والو، قال نديرو فيديو خلاص حكاية فاتت و c'est bon. غير بدينا نديرو فيديو، جبت تليفوني باش ندير معاه فيديو كدا، انا غير جبت تليفوني درت نهضر مع صحابو خدعني من الله، جبت 60 وخدعني من الله. صحابو بين 5 هبطوا ليا بلي 60 وكدا منايا، وبين 5 كدا شريكي ب 60 وتضرب كدا منايا، وانا ما نفد والو. شريكي مش فايس يديروهم الرجال هادوما يا اخو. انا نهار ضربتك بالسقله والبزاق والكف وبالرخص، وكنت تقول لي انا ماشي راجل ويا رياض سمح لي وما نزيدش نعاود. شريكي رجعت طفل صغير، انت خدعتني من اللور شريكي. وقت كي تبع الناس تقول لهم سدروا ما سدروها، وليك سدري ها هو دنيتو منايا. شوف شوف شتو شتو ها وليك سدري، ها وليك كدا منا، ها ما عندي والو شريكي الحمد لله. واو وتشي كدا عباك من ضربتني، نوريك وين ضربتني. شو من ضربتني لهنايا، فاهم كيف؟ وضربتني لظهري خو، ضربتني هنايا لظهري، ضربة هايليك جاتني في ظهري، هايليك الضربة هايليك جاتني في ظهري، راك شايف كيف؟ تسمى انت يا انسان غدرتني، ضربتني من الظهر، شد ضربتني من الظهر، وكنت بين خمسة وكاع ب les 60 كذا. كي خدعني من اللور انا طاح لي تليفوني تما، وكي شفتهم خبطوا بين خمسة ب les 60 باينة اخو هربة من رجال من هذاك زومل. على كل حال ماشي رجال كانوا ب les 60. انا حبيت نقلع شغل مع لي طاحت هذيك la force كذا من تنحات لي راش، خليتها تما كذا منايا، قلعت لهم مليحة، ربحت لهم مليح وخرجت راجل خربتها تما كذا منا بالانتيك وانا وحدي شريكي، وانتم كاع بين خمسة ب les 60 خويا العزيز. ما عليناش لا علينا شريكي، ما درت لي والو هكذا. وقت تحت وداو هذا التليفون تاع رياض كذا، وش بيك انسان خلع عادي خو، تليفون jamais تكسب تليفون صاحبي. شريكي déjà نتايا ماشي ال niveau تاعي، انت niveau bas بزاف، انت niveau هابط، انت حياتك طحين، حياتك ديتها طحين يا خو. رفد راسك، رفد راسك يا با شريك كيما يقولوا. فعنا بديت الرخص، وين تروح تدير الرخص؟ شبعوك سقله في القاله. شريك انا شبعتك سقله، ديت وحده شرله يا خو، ديت وحده عبا كيفاش انت على بالي علاش غاطتك هذيك عامل ولا في قلبك ضربتني هكذاك شغل بالحق والغيرة. شغل انت يا باين انا جابوا لي خبر انا واش كاين في دارك على بالي. شغل انت كي كنت تغلط مع مرتك كدا منا مع ياسمين، كانت تقول لك ايه روح فريها مع رياض دي مجوكك ومن بعد روح ليا. شغل بقات لك الحلقة هذه ياسمين راهي تشاهد بيا وقت دير معاها دوكا les vidéos كدا. شريك ديت وحده كانوا تصاورها كاع راضي راضي، انت انسان راضي بالرخص، انت انسان رخيص، راك تخلع في les fans دراري صغار كدا من زعما طيح la mafia. شريكي la mafia خلاصت يا خو. انا période تاع 2012 كدا من هذيك اللي جوزتها كدا وحسيت ما تكاكيت مع راسي. شريكي انا ال niveau تاعي ما يسمحليش بنتريتي مع واحد كيما انت يا خو. انا شريكي ما خاوتي انا jamais ضحكيت على روحي عفسه ولا هكا. انا انسان ولد فاميليا بزاف، انا عايش في فاميليا شغل اللي يخافوا عليا اللي ينصحوني، عايش بين صحابي اللي انتيك ماشي la mafia الكاشيه طالقه روحك. وش بيك صاحبي؟ ماشي هكذا يا خو. شريكي انا انسان قريت قاري في la fac يا جبت شو دحمان تما كاين les diplômes تاعي. شوف شريكي عندي ديبلوم في الصحافة، عندي certificat في ال communication، جايب الباك تاعي في 2012 يا خو. شوف تما في واحد اسمو دائما تلقى، شوف تما ليك عارف. شوف شريكي يا ضربت شو طلع شريكي يا قرا قرا دني دني من الفوق، دني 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 زيد دني ما يشتبه مليح. bon هادي هكذا، هذا ديبلوم زيد، هذا ديبلوم ما سمعتش هاوليك واحد اخر. زيد جيب لي تاع واسمو تاع ال journalisme، هذه كانت معلقه هنا ما باليش وين راه شريكي. لا ما توريني. ما عليناش، انا ما انسان ماشي كيما انت اخويا العزيز. انا الراب هذا نديرو plaisir، نديرو باش نزهى، باش نفرح، باش نقصر شغل، باش نديفولي، باش نفرح الناس معايا. انا هذيك خطره درت interview قلت بلي خلاص ولي clash، خلاص كذا، خلاص الحكاية شريكي. يا اخو ما c'est pas la même chose. انا انت مخلوع يا راج وديت له تليفون، واش بيك خو؟ jamais داك التليفون شنو لك تليفون خويا العزيز؟ normal والله العظيم غنشوف لك تليفون ونبعثوه لك. اذا ما عندكش باش تكسى نكسيوك، اذا ما عندكش باش توكل مرتك نوكلوها خو، ما عندكش باش تشري الحليب لولادك نشرو لهم خويا العزيز. واش بيك خو؟ القاوري يقول لك il faut savoir vivre خويا العزيز، قادر بامور بسيطة تعيش بيها وتهني روحك. انا انسان مهني، ما عندي حتى مشكل في حياتي، ما عندي حتى حسيفه، باش ديرها مليح في بالي. الحسيفه هذيك معاك انا ما كنتش دايرها كاع بالحسيفه، parce que انت انسان ماشي تاع حسايب، تخلع في العيب هذا soixante من la mafia. واش بيك شريك؟ لا فوتها يا اخو، حق ربي راك جايز تحريشه عندنا، غير الناس كاع تحكي عليه. حنا كنا نروحو نبداو نشوفو كذا، ندخلو عندك ندخلو نشوفوك حنا شريك باش نضحكو باش نديفوليو خو. على كل حال bon هذه حكاية الاخرى اللي نحكيها انا وما حنزيد نحكي حتى حاجة. تليفون بصحتك يا خو، واش بيك؟ انا كاش ما انت كونيكتي خو، راك مخلوع خو. دي التليفون هاوليك التليفون راني كاميري يا خو، واش بيك؟ تمام كاين دراهم كاين تليفون، الحمد لله يا ربي خويا العزيز، الحمد لله يا ربي اللي خرجت هكا سلامات. وشريك انت ضربتني ضرب شغل تاع حقد، شغل تاع غيره، تاع حسد شريكي، راك تقول لهم هذاك الشباب هذا انا شبيك شريكي؟ ايه شريكي. انت مريض انت. يعني déjà الكلمة تاع هذاك الشباب هذه شيك ان الله جميل ويحب الجمال. خويا العزيز، مريض انت يا اخو، اش بيك صاحبي؟ ما يا l'équipe. Bon، باش نقصوا الحديث خاوتي، هذه هي الحكايه، هذه هي l'histoire. قول لك هاتوا برهانكم ان كنتم صادقين. انت راك تقول بلي عندك فيديو مريم قاعدني اجر، اطلقوا، نتحداك، انا انسان نتحداك، اطلقه لهم. يعني كذاب، اطلق لهم يشوفوني à genoux نحلل فيه، اطلق لهم الفيديو. تحبس كي واحد يخدم لك مونتاج كذا، شريكي هوليود ما يخدموهولكش، غير طلقوه وانا نستناو ونشوفو. خاوتي نحبكم كامل، انا ندير الراب هذا plaisir. La mixtape تاع MC Boy La Vengeance حاجة شابه بزاف، شغل améliorée بزاف، des feats بزاف قوه. شوفوها، اشروها، 20 mille normal، ما دات ما جابت خاوتي. و مازال كاين جديد ونخدمو، ما كاين والو، ما كاين vrai، ما كاين حاله كاع. انا كيما البارح كيما اليوم كيما غدا كيما غير غدوه. اللي وقفوا معايا كاع، merci beaucoup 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 beaucoup. والله غير vrai لقيت les hommes، لقيت الرجال، ولاد حومتي، صحابي، براويه، معنابه، مسكيكدا، مقاله، من تلمسان، من وهران، من الغواط، بوسعاده، ارزي وتيكزيرت، بلاد قبايل كاع، الحمد لله يا ربي. هكذا l'équipe، merci beaucoup خاوتي، يعطيكم الصحة ونحبكم كاع، سلام.